شاهدنا قبل قليل يعني الافتتاح الرسمي للمهرجان، الدورة الثالثة من المهرجان الدولي في القصير هنا بمدينة تيزنيت بالمغرب. يعني الحفل الافتتاح اللي كانت من موراه واحد المجموعة من الترتيبات يعني اللوجستيكية التقنية الفنية اللي كانت يعني من أجل تكون مدينة تيزنيت ويكون المهرجان في مستوى يعني استضافة الافلام، يعني استضافة المخرجين اللي حضروا معنا اليوم. وبالتالي يعني المهرجان يعني هو ورش كبير لانه لقاء مع لانه كيعطي واحد اللقاء يعني مباشر وفعال بين يعني اعضاء يعني المخرجين المشاركين من خلال سواء المسابقه الرسميه او خارج المسابقه في لقاء معهم، يعني مع المخرجين المهتمين بالمجال الفيلم القصير هنا في مدينه تيزنيت او بالجهه ايضا. لي الشرف انني نكون صانع تقليدي بمدينه تيزنيت اللي هي مدينه الفضه بامتياز، واللي كيتقام فيها مهرجان السينما. اللي هذا المهرجان كيتيح لنا فرصه اللقاء بممثلين مغاربه واجانب واخوه عرب، حيث كنستافدوا منهم بزاف د الحوايج بما يخص السينما. ودائما علاقه الصانع بالفنان هما فن واحد، وهذا شرف كبير ليا. وهذا الفنان اللي غيزوروا مدينه تيزنيت في هذا المهرجان السينما مرحبا بهم باسمي وباسم صناع تقليديين ديال مدينه تيزنيت. وهذا المهرجان كيقربنا من الممثلين كي قلت العرب كاملين بصفه عامه ولا الاجنبيين، هو حافز وتشجيع المدينه ككل والصناعه التقليديه، لحقاش كاين بعض المرات اللي كنصايبوا البروفيل ديال السينما اللي كيتهداو في المهرجانات الممثلين. اذا كنخدموا حتى حنا كصناع تقليديين كنشتغلوا في هذا المهرجان، وكيكون عندنا اقبال على الفضه، لا من ناحيه الممثلين اللي كيزوروا مدينه اقليم تيزنيت اللي هي كي قلت مدينه الفضه بامتياز، وكيكون عندنا شويه ديال الرواج في هذا المهرجان بزاف ديال السينما. المهرجان الدولي ديال تيزنيت ان شاء الله غيبدا من نهار الجمعه حتى نهار الاحد، ومهرجان دولي كيتجمعوا فيه جميع الدول من اجل التسامح والسلام وتحقيق الاهداف الاقتصاديه ديال مدينه تيزنيت، والناس يتعرفوا عليها ويتعرفوا على الثقافات ديالها والتقاليد، منها التلاميذ تاهم يتعرفوا على المجال ديال السينما والمستوى الفكري ديال الناس ديال تيزنيت، منها تشهر تيزنيت اقتصاديا وتجاريا، والمستوى ديال الناس ديال تيزنيت باش يعرفوا هذا المهرجان وتعرفوا على الناس في جميع الدول الافريقيه واوروبيه، ومنها مستوى باش يتعايشوا الناس في سلام وامان. هذا هو المهم في هذا المهرجان. مدينه تيزنيت ترحب بضيوفها الكرام في المهرجان الدولي في الفيلم القصير. بالوسيله ديالو كتعرف على الصعيد المحلي وعلى الصعيد الدولي.
خاصة الزوار الزبناء الكرام اللي كيجيو باش يتفرجوا في دوك الأفلام القصيرة من جميع الدول. Je suis ici pour la seconde fois et à l'occasion de la 3e édition. Et dès aujourd'hui, je vois que ces rencontres se prolongent, voilà, puisqu'on est dans des réflexions de projets avec un réalisateur venant de la Mauritanie, de la Tunisie. Et ce lieu permet cela, et donc on est très très content d'être ici. Et c'est notre projet dans l'association Fractal Production. Voilà, d'être dans des lieux où les rencontres permettent de réfléchir ensemble à des projets d'échange autour du cinéma, puisque c'est le médium qui permet de dire de soi, et je crois que c'est ce que l'on veut au niveau, ce qui est vraiment universel, c'est communiquer, échanger et transmettre son regard sur le monde. Je remercie donc évidemment le festival de nous avoir invités. Après, ce que je peux dire en tant que président du jury, donc sans révéler encore le premier prix du festival, c'est qu'on a apprécié effectivement la diversité de tous les films qui venaient de pays différents. Peut-être qu'on souhaiterait, si on peut s'exprimer là-dessus, que le festival peut-être est une ligne éditoriale qui se précise un petit peu pour les années à venir, et que les films qui sont en compétition répondent peut-être à un projet plus défini. Mais en tout cas, c'est une belle ouverture, et on souhaite voir aussi dans ce festival international plus de films marocains. Un festival, vous savez, c'est fait normalement par des gens qui aiment le cinéma et qui s'intéressent à ce qu'il y a dans les films et comment ils sont projetés. Donc je pense qu'il y a des progrès à faire de ce côté-là. Vous avez eu des soucis de technique, et donc c'est difficile de se rendre compte de ce qu'on... La qualité, en tout cas la qualité technique n'est pas au rendez-vous là. Alors donc je m'appelle Baptiste Martin, moi je suis étudiant réalisateur à l'ESSAV, qui est une école à Toulouse. Je suis ici parce que c'est un partenariat avec le festival pour pouvoir présenter des films du cinéma français, des jeunes cinéastes de cette école à l'ESSAV. Et j'interviens pour une rencontre, où je vais essayer de développer un petit peu les raisons pour lesquelles j'ai envie de faire des films. Voilà, c'est ça qu'on m'a proposé, une sorte de carte blanche demain après-midi. مهرجان الفيلم القصير بتيزنيت يعني كيشكل حدث كبير للمنطقة خصوصا في السينما. كنشكر المنظمين اللي داروا التظاهرة يعني الثالثة. هذا استمرارية قوية للمهرجان. حضرت في الدورة الأولى يعني كمخرج أفلام قصيرة الفيلم تاموكتيت والفيلم القصير لبوبين غوزو على اسم القصب. الآن يعني كنحضر كعاجلتي كضيف شرف في المهرجان. هذا كيخليني يعني نضمن نشوف يعني لي زورغانيزاتور الاستمراريه ديالهم، وهذا جميل جدا في المنطقه ديال تيزنيت، وعندهم جمهور للسينما يعني خصوصا العالميه يعني اللي كتكون السينما المغربيه من بين السينمات العالميه اللي كتكون حاضره في المهرجان بافلام قصيره المخرجين يعني الميديتيرانيه المتوسطه والعالميه. هذا ما غيزيد الا يعني معنويا وحتى فنيا الناس اللي مهتمين بالسينما وبالفن في المدينه ديال تيزنيت وفي المغرب خصوصا. جدا بتواجدي معكم اليوم في مهرجان تيزنيت للشرق القصير. هذا المهرجان يفتح لي افاق جديده انني كنتواصل مع ناس مهتمين في القطاع في المجال السمعي البصري، من خلاله انني نطور قدراتي نطور مهاراتي معارفي ايضا، ومن خلاله انه اتاحت لي فرصه اخيره انني نحضر الفيستيفال انترناسيونال دي فيلم دوكومونتير في زبوره، وتلاقيت مع ناس وتواصلت معهم، والحمد لله انهم السيناريو ديالي بفضل المهرجان الاول اللي حضرت ليه انني لقيت شركه الانتاج وانني هذا في الطريق الصحيح ان شاء الله. أنا جاي بشارك بفيلمي قصير، فيلم تحية طيبة وبعد، فيلم بشارك فيه بالمسابقة الرسمية. أنا مبسوط جدا إن أنا موجود بفيلمي أول مرة في
في المغرب، وأول مرة في مدينة تيزنيت، المدينة الهادية الجميلة. أنا المهرجان بالنسبة لي إنه تواصل مع ناس كتيرة من المغرب ومن خارج المغرب ودول مختلفة. حاجة كويسة إن أنا أعرض السينما بتاعتي هنا، وحاجة كويسة كمان إن هم يشوفوا أفلامي وأنا أشوف أفلامهم، ويبقى فيه تبادل انا كنجي الحمد لله دؤوب على حضور هذا المهرجان هذا. علاش؟ لان اولا تيزنيت هي مدينه السينما، ثاني شيء تيزنيت يعني فيها مواهب كثار، ودائما ما كتحتضن افلام يعني دوليه ماشي غير مغربيه، وبالتالي منفتحه لمجموعه من الثقافات، يعني سواء ثقافه كيف ما قلنا من تونس من الجزائر، كيف ما شفنا دابا العرض ديال مجموعه من الافلام، شفنا افلام وثائقيه، شفنا افلام يعني جزائريه تونسيه من لا فرانس من كاع لي بيي دو موند، وتيشاركوا في هذا المهرجان هذا. المهرجان ايضا صنع جوج ديال الاتفاقيات مع فرنسا، وايضا صنع اتفاقيه مع دول الشرق الاوسط، وصنع اتفاقيه مع فلسطين. يعني مثل هذه الانواع ديال المهرجانات اللي كيديرونا في تيزنيت من شانهم انهم اولا وقبل كل شيء يعرفوا بهذه المدينه هذه السياحيه الجميله جدا اول شيء، ثاني شيء كيخليو يعني كيعطيو واحد الطبع ديال التميز للمدينه، وايضا الافلام اللي كتعرض داخل هذه المدينه. وكنتمنى ان شاء الله ان تيزنيت تكون على غرار مدينه مراكش، تحتضن يعني ان شاء الله مهرجانات سينمائيه كبرى بحال هذا المهرجان هذا. عجبني لورغانيزاسيون بزاف، فيستيفال انترناسيونال فيه ناس في المستوى، ممثلين، موسيقيين، فنانين من جميع المناطق المملكة. الحمد لله فيه ناس انترناسيونال. في المجمل انه عجبني مزيان الفيستيفال بزاف. بالنسبة لي زاكتور كاينين معنا كلشي حاضرين، مصورين، ثقافيين، مبدعين، كنتمنوا لهم التوفيق ان شاء الله. عجبني بزاف الفيلم الاخير حيت كيتحدث على الام والعطف ديالها، وهي ما يمكنش تعوض، ولكن غادي يجي واحد النهار اللي غادي تمشي فيه وما غادي تبقى لك الا الذكريات ديالها. داكشي علاش خاصنا نهتموا بالامهات ديالنا ونحافظوا عليهم، ودائما نعاونوهم ونطلبوا من الله انه يخليهم لينا حتى يشوفونا حنا كبار. اليوم في الحقيقه هو يوم مميز بالدرجه الاولى، لان مدينه تيزنيت كتعرف واحد النوع ديال لا موتيفاسيون، يعني بوجود مهرجانات في هذا المستوى هذا. يعني ربما الناس ديال تيزنيت اول مره، واخا كاينين بزاف ديال المرات داز لو فيستيفال، ولكن قليل الناس اللي كيتكلموا عليه، وقليل يعني التلاميذ اللي شاركوا فيه، خاصه هذه الدوره هذه كان من اكثر الاشياء التميزا فيها هو وجود الاطفال. هانديكام تا هما عندهم الساعه ديال الشينوا،
خلاتهم فوالا. الجائزة لجمهور مدينة تيزنيت، وكذلك تنهديه إلى زوجتي العزيزة. هي فعلا اسمها عزيزة، ولكن عزيزة على القلب لأنها ساعدتني كثير في هذا المجال الفني، وأهديه إلى نساء كل المغرب من مدينة تيزنيت. فتحية لكم كثير لأننا تنعملوا السينما، فعلا تنعملوا السينما للجمهور باش يرضى علينا، وانتم اللي عطيتوني هذه الجائزة بالإضافة للجنة التحكيم اللي تنشكركم كثير بزاف، وشكرا جزيلا.